وميري وتيري وإلى آخر ذلك، وهي موجودة إن شاء الله في المذكرة، لكن من باب الاختصار ومن باب التركيز على فهم اللغة نحذف بعد هذه التعبيرات، والذي يريد من التفصيل فعليه المذكرة اللي إن شاء الله نوزعها فيما بعد. فهذه الضمائر الشخصية أمامكم ميرا وتيرا. إذن نعيد الآن مرة أخرى من الضمائر هنا، الضمائر الشخصية، وهي فو وهو للقريب والبعيد، تو يعني أنت أو أنت، आपका नाम क्या है؟ طبعا आपका قلنا بالاحترام، وتستطيع أن تقول تيرا نام क्या है؟ تيرا نام क्या है؟ يعني إذا أنت غاضب مثلا على الزائر وتقول هي تيرا نام क्या है؟ فتيرا يعني أنت، لك الملكية لك، تيرا نام क्या है يعني ما هو اسمك، وآبكا بالاحترام، آبكا نام क्या है يعني ما هو اسمك. طيب تقول في الجواب मेरा नाम خالد है، मेरा नाम خالد है يعني اسمي خالد. طيب لو قلت مثلا मेरा नाम عبد الله है، ايش معنى؟ मेरा नाम عبد الله है، اسمي عبد الله. मेरा नाम माजिद है، اسمي माजिद.